السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. جيت اليوم نشارك معكم الوصفة المعتمدة اللي نعتمد عليها في العرايش والكيكات وشارك مسكر، يعني la majorité تاع الحلويات يخدموا بها، وكاين يعني العجينة التقليدية وكاين السحريه. انا اليوم راح نشارك معكم العجينة السحريه. نبداو على بركة الله. الحاجة الاولى البنات، هنايا عندي مغرف كبيرة تاع la vanille، عندي هنايا مغرف سكر glacé، تقدروا تستغناو عليها لانه كيما معروفين العرايش والكيكات وشارك مسكر déjà فيهم سكر، تقدروا تستغناو عليها. راني دايرة هنايا مع سكر glacé قرصة تاع الملح اللي لازم تكون في الحلويات، ما نقدروش نستغناو. هنايا البنات كيله تاع السمن يكون دايب، وهنا عندنا نفس الكيله اللي نكيلو بها السمن تاع الزيت، ونكيلو الكيله الثالثة مخلطه بالمزهر والماء. نبداو على الكيله تاع الزيت. دوكا نفرغوا الكيله تاع السمن يكون دايب كيما قلت لكم، voilà. وهنايا عندي كيله فيها نص ماء ونص مزهر، هنايا سكر glacé و la vanille وقرصه تاع الملح، نفرغوهم كامل. دوكا البنات نطلعوهم بال bras mixeur حتى يولي خليط ابيض. شوفوا البنات، هنايا ضروري ضروري يولي خليط ابيض، ما تقدروش كيما راهو هكا تروحوا تلايموه direct بالفرينه. voilà البنات، هنايا بعد ما ضربناهم بال bras mixeur قلت لكم شوفوا لازم يولي هكا خليط ابيض متجانس. نبداو نطمو فيهم ب la farine. هنايا طموها وما تخافوهاش، voilà، ما تهموش، ما ديروش farine direct باش ما يجيكمش الخليط ناشف. voilà، دوك انا نلايمها معاكم، هاهيك لايموها غير بصبعتينا، ما تعجنوهاش. نوزنوها 40 غرام ونبداو نخدمو بها. هاد الوصفة شوفوا بزاف هايلة، كما نقول لك.